السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم حلقة جديدة وفيديو جديد على أكلة كتير طيبة بدي أرسلكم فظيعة كتير، هي السجقات أو الأبوات. مثل ما عودتكم أنا بساعدكم الشغلات بأسهل طريقة وبأحلى طريقة وبتنبسطوا عليها إن شاء الله وبتدعونا. بدكم شغلتين، بدكم الحشوة اللي مثل هي حشوة الكوسة، بدكم تحطوا لها حمص بدكم أو لا مثل ما بدكم، وبدكم السجقات من عند اللحام كونوا يعني جاهزين اعطيكم اياهم هيك. بالنسبه للحشوه انا حطيت ربع كيلو لحمه غنم يعني فيها شويه دهنه، حطيت كاسه رز قصير معهم 7 بهارات وملح وهيل وشويه قرفه وشويه كمون. شايفين شلون؟ حطيت لهم معلقتين زيت ومعلقه زبده او سمنه، خلطتهم مع بعضهم. هي حشوه الكوسه نفسها تماما. في ناس بيحطوا حمص. فهلا شو حنسوي على بركه الله؟ هلا بنبدا بسم الله الرحمن الرحيم بايش؟ بتحضير السجقات قبل ما نحشيهم. بلشنا بالتنظيف تبع السجقات او السندوانات، فقلبناها على الجنب الثاني وبلشنا نقيم الدهن تبعها العام فيها على المي عاديه. شايفين شلون؟ بس نخلص منهم كلهم بعدين شو بنساوي؟ بنغسلهم بالصابون شويه من وش ورا. هلا برجيكم شلون نقلب كل وحده، وهي السكينه مع لحده عاديه يعني مشان ايش؟ مشان نقيم الدهن من عليها. هذا الطبخ والنفخ هذا لكن مو شيء. بس اذا لقيتوها طويله شوي قصوا منها، ما تكون طويله كثير ما تقدروا تشتغلوا فيها. هلا نورجيكم شلون نقلبهم. فبنقلبه على حاله، بعدين بنبدا بنعبيه مي من الجانب الثاني وبنحط جواته. شايفين شلون هذا بالمي بينتفخ بيساعدني بالقلب. شايفين شلون؟ هيك بتموا هيك عليه، هو لحاله بيسحبه لجوا. انتم بتطعموه اياه هيك بتفوتوا له اياه حتى هو يسحبه لجوا. كل شوي شوي شدوا فيه شوي حتى هي التقل يسحب البقيه. خلاص هاي هلا قلبناه، بتنظفوه من الجنب الثاني تحطوه على الجنب مشان تساوي البقيه. هاي واحد ثاني هلا عم نطفه. شايفين الكنار السكين مو لحدها ولا بيشقشق. تمو هيك. اذا شفتوه طويل قصوا منه. عرفت شلون؟ قصوه نصين على حسب. هلا بنقلبه. شلون بتقلبوه؟ هات لشوف. فبتمسكوا اوله بتقلبوه لورا، تعبوه مي، هو بس لحاله بينفخ. شايفين شلون؟ بلش هلا يتعبى كله لحاله، عم يسحب لحاله. شايفين؟ هن نضاف مثل ما قلت لكم، بس عم نقيم الدهن الزياده مشان ايش؟ مشان بدنا نحشيه ما يكون في دهن كثير. وهي هلا عم نقلبه مره ثانيه. هلا بس نخلص كلهم بدنا نغسلهم، برجيكم اياهم شلون نغسلهم بالصابون شوي صغيره. بعدين في ناس بيحطوا لهم شويه قشر بردقان او قشر ليمون مشان الطعمه، بس هدول مناح كثير، فراسا حاغسلهم بعدين نحشيهم نرجيكم اياهم. عبيه مي بقلب على حاله، هو لحاله بيرجع بفوت لجوا لحتى يقلب كله، بشد حاله هو. شايفين شلون؟ بنحط شوية صابون ما له ريحة تبع الجلي وبنغسلهم شوية على مية مثل ما قلت لكم عادية، لا باردة ولا سخنة، عادية. شايفين شلون؟ لحتى نروح الصابون منهم. بعدين بنقلبهم بنفصلهم على الجنب الثاني بالصابون كمان شوية هيك
وخلاص. بعدين خلصنا الحمد لله. هلا بناخذ واحد من هون وشوف شو عندي. هالقمع هذا تبع اجى مع طاحونة الكبة، فهذا لقيته منيح كتير للحشي. ناخذ راسه نظبطه عليه شلون، وشوي شوي بنفوت عليه اكثر واكثر. فوت هيك على القمع، شايف شلون بفوت. هلا شوف شو بساوي. هلا بحط الحشوة الطرية، حطيت لها شوية زيت مشان تطرى أكثر، مشان أقدر أفوتها. شوي شوي باخذ وبحشي من فوق، وبإيدي هيك بساوي بدفشون بفوتوا على السجق. ما تملوها كتير لأن بتفزرها. شوية شوي، شايفين شلون؟ هيك يعني نحيفة تكون، ولا بفزروا بينسقبوا بالطبخ. عرفت شلون؟ فعلى الخفيف يعني. هلا هيك عم بعبيها وبتفشون، بعبيها وبتفشون. حرجيكم وحدة وساوي الثانيات. وفي ناس بيعقدوهم، بيساوون يعني قطع قطع، بيحطوا بيربطوهم قطع قطع في ناس، او بيخلوهم حبة طويلة. شايفين ما احلاها؟ هاي خلصت. هلا هاي بنحطها على جنب وبنساوي غيرها. مثل ما شايفين هي قمع تاني كمان عندي مشان السرعة كمان، وهي معلقة خشب بحشيها، بحشيهم بتفشهم جوات السجقات. خلاص هون. هلا بس بساويهم نحاف لاخره للحبل. بدكم تعقدوه مثل ما قلت لكم باول باخره كمان بالخيط بصير. عرفت شلون؟ شو ما بدكم بصير. حطيت المي على النار هلا وصقت فيهم السجقات او السندوانات حتى تغلي المي وتطلع الزفرة مشان نقيم الزفرة. بعدين بنحط التوابل، ورق غار وجوز الطيب ومسك عربي شي سنين نطحنهم مع شوية ملح وملح وفلفل وحبات هيل، شي 3-4 حبات هيل او 5 اللي بدكم، وشوية قرفة وشوية كمون. بدنا كمان نسقبهم براس دبوس نضيف، او مثلا نكاشة اسنان. بنكش كل شوي شوي، بنكش شوي. ليش؟ مشان ما يتفزروا ومشان يفوت الطعمة تبع المرقة عليهم ويستووا منيح. هلا هاي الزفرة من قيمة وتطلع، بعدين بنحط التوابل بسكر عليها بنغطيها. يلا هلا شايفين هذا الدبوس نظيف جديد، بس هيك شوي شوي على الماشي. حطيت التوابل ترك عليها مع الملح. بنرجع لكم مع شي ساعة ونص ساعتين لتستوي. خلصت الطبخة، طالع منها كم وحدة من السندوانات او السجقات. هاي الخبزات فتيناهن، هاي اللبنات سويناهن بشوية طحينة مع شوية ملح وشوية توم. شايفين شلون؟ هاي عنا البقدونس مفروم، هاي لوز قليناه، وهاي عندك البابريكا فلفل احمر، وهاي مشان ايش؟ مشان نسقي او نتشتش الخبزات. هلا بنحط على وشها اللبنات، وهلا بنحط دجقات على الوش ومزينها شوية بقدونس لوز محمص، رش عليها بابريكا. ان شاء الله تجربوها بيكم، تدعونا. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب دعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.